ال AI الدراري، ال AI هرب لواحد الدرجه ما يمكنش تخيلها. شو واحد ال update جاي في YouCan، غتولي قادر تصنع store بحال هذا في 3 ديال الثواني. ها انت، store كتلقى البرودويات، ال categories، ال footer، ال content، كلشي طالع من هذا الشيء كامل في 3 الثواني. غادي تقول لي ويلا اخي سيمو، هادشي راه هادشي store عادي هذا. لا، اللي ما عادي، شوف، عندك هنايا junior developer، expert developer، senior developer، وهادشي كامل بال AI. شوف، senior developer، بغيتي دير شي intégration مع شركه ال shipping، تعرف الاوردرات وصلوا ما وصلوش، ممكن تقادها من هنايا. junior developer اجي نخدموا به دابا. شوف، ممكن دير به العجب العجاب، كاع داكشي اللي كتخايل. مشى هذاك الزمان ديال كيفاش نابلودي لوغو، كيفاش كندير هادي من ال setting. اجي نوريك دابا مثلا الشباب، هذا ال produit هذا بغينا نمسحوه، ستره شتويه بغينا نمسحوها من ال site. كي غادي نديرو؟ غادي نهزو ستره شتويه، لاننا ما تنكتبش العربيه، غادي نديرو ليه "Please can you delete this product?" Bien sûr غادي ياخذ الموافقه ديالنا. غادي نديرو هكا، غادي يطلب الموافقه ديالنا، لان هادشي الشباب راه المسيح اللي مشى ما غاديش تبقى ترجع. غادي ارشيفيها، ممكن نردوها او ما بقاتش. شفتوا الشباب؟ تقول لي ويلي اخي سيمو، خاصنا نتعلموا l'anglais باش ندوي معاه. شوف، الله يجعل تكون قادر تكتب بالعربيه، الشلحه، التايلانديه، الفرنسي، اي لغه في العالم. الدارجه، اجي نجي ندوي معاك بالدارجه. بغينا نمسحوا هاد القبعه كاجوال، هاد القبعه كاجوال اسيدي بغينا نمسحوها. عافاك اخويا، ممكن تمسح ليا هادي من ال site ديالي؟ غادي يطلب منك الموافقه بحال دويت معاه ب l'anglais. صافي، ها انت كما تيبان لك مشات. شوف، القضيه ما وقفاش هنا. شوف، اي حاجه تخيلتيها جاتك في بالك ممكن تحطها. مثلا جيتي هنا، بان لك عيان، بان لك هادشي بالابيض، قلتي لا، انا بغيت هاد ال footer هذا يكون بالكحل بحالو بحال هنايا. مثلا جاتك هاد الفكره هادي، غادي تقول ليه "Please can you make the footer black and text on white?" ها هي الشباب، done. غادي يدير refresh، تران. شفتوا الشباب؟ اي حاجه بغيتي ديرها. شوف، دوزنا ال e-commerce بلا ما تقول لي Shopify. Shopify ما فيهاش، ما كاينش شي plateforme في العالم كتعطيك store بحال هذا، ما كاينش، ما كاينش. تقول لي شوف، باقا ضعيفه Shopify. شوف دابا مع شي ال AI و plus عندك ثلاثه ال models: junior لهادشي البسيط، عندك expert، شي حاجه ها انت for most of the task، تعطيه تقول ليه بقى دير هاد الخدمه هادي كل ساعه. senior، شوف، senior تقول لي عاود لي ال design كامل، دير لي intégration، قاد لي مع الشركه الفلانيه اللي ما عمرها كانت. كلشي ولا ممكن تقاد. صبر صبر، اجي نوريك، اجي نوريك. مثلا سيدي، هاد الفوقانيه ما عجباتكش، غادي تجي دير ليها بحال هكا، تقول له خويا عافاك حيد ليا هادي من الفوق، راه برزطاتني. ها انت، صافي، ها هي طارت كما كيبان لك ببساطه. مثلا بغيتي هذا direct، بغيتي direct البرودويات، ما عجبكش هذا الشيء، غادي تجي تسيليكسيوني هذا الشيء، عافاك حيد لي هذا الشيء. تران، صافي، انت شتي دابا ال header، البرودويات. شوف شوف، اي حاجه، اي حاجه تطيح لك في الراس ممكن تيبلودي من هنا. لوغو، تقول لي عافاك حط لي هذا اللوغو هنايا. ما بقيتيش محتاج تكتب ال content، ما كاينش شي حاجه سميتها نكتب ال content ولا سميتها. تجي تجي بحال هكا، ما عجبتك شي page من هادو، ممكن تمسحها، تقول لي حيد لي هادي، حيد لي هادي. مثلا هاد la page من نحن، ها هي la page ديال من نحن، غادي تجي غادي تقول ليه هاد من نحن، غادي نسيليكسيونيوها. شوف اخويا، هاد ال page كتب ليا شي 500 كلمة مزيانة ناضية يقراها بنادم، يقول حنا شركة كبيرة ويثيق فينا ويشري من عندنا عينيه مغمض. الله يسمح لنا، شي ديال المسيح الدجال. تراران تراران، ها هو قال لك واش ممكن نبدل الصفحه؟ غتقول له oui، غادي يقول لك راه غادي نبدل ال contenu كامل. oui، تفضل. تراران، صافي، انت غادي تنزل من نحن. مبروك عليك. شو la page، شو la page، شو la page. الشباب، شوف، جايه شي حاجه هربانه ان شاء الله في YouCan، شي حاجه next next next. Next level، شي حاجة ما يمكنش تخيلها. غيساني شد YouCan عامين، جا من ورايا زهير شدها عامين، دابا غادي نجي انايا. كاين احتمال يتبع YouCan، كاين احتمال كبير. اليوم كندير هذا الفيديو هذا 15، déjà دخلت عندنا 15 في الطيرون، باقي في المغرب عندكم اليوم 14، باقي شهر ونص. مع vraiment هادشي اللي داير مع الصديق ديالي زهير والدراري ما تباعتش، ما قدرتوش ما قدرتوش. وهادشي اللي كنتمنى انا ما باغاش تباع vraiment، لان ال potentiel الدراري اللي ممكن ب YouCan شي حاجة الخيال العلمي، و vraiment داكشي اللي موجد وال vision اللي حاط شي حاجة الخيال العلمي. انا ما كنتمناهاش تباع الا ما باعوهاش الشباب من هنا la fin ديال le mois 4، لان كاينه عروض من شركات مغربية تشريوها. في حاله الشباب ما تباعش، راه vraiment حاطين واحد ال vision ان شاء الله اللي نخدم عليها، لان انا اللي نشد، انا هو الموال. غيساني شد عامين، زهير عامين. زهير مور ال vision ديالو بقى في المغرب، YouCan Ship في المغرب، حاصل في المغرب. انا ماشي شوف ماشي انتقاد، وانما لكل واحد ال vision ديالو، ديما كتحترم ال vision ديال ال leader. هو بغى يبقى مقابل المغرب، والحمد لله بقى مقابل المغرب ومشى فيه مزيان، ولكن انا عندي واحد ال vision ديال l'international. Shopify ما درتش هادشي عليها، vraiment تتسنى تنقول خي زهير انا I respect decision، انا ما كنشكلش الاغلبيه. بغيتو تبيعوا، الله يسر للجميع، الله يوفق الجميع. في حال الشباب بعنا راه ما كيبقاش عندي الحق ندير plateforme تاع ال e-commerce by the way، لان ديما كتسنى واحد non-competition agreement وكذا كذا عادي. ولكن في حاله الشباب ما تيسرتش البيعة ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله، راه vraiment دابا هي démo صغيور ديال ال future YouCan. هادي باقي هادشي باقي ما دارو حتى شي واحد، بلا ما يقول لك شي واحد دار هادشي ما باقي ما دارو حتى شي واحد. يعني هادشي دابا هاد الفيديو هذا بحال قلتي تسجيل المحافظة ديال هاد ال tech هادي اللي تبدل بها وال senior، وهاد ثلاثة ديال ال grade ديال ال AI اللي غادي يخليك تقاد intégration دير اي حاجه. ما بقيتيش محتاج عافاك قادوا لي خويا واحد l'application، خويا واش ما عندكمش هاد l'application؟ غادي تدخل مع ال senior غادي تقاد l'application لراسك. هادشي الدراري exclusif ديالي انايا، ما عمر بان، ما عمر لحد دابا في هاد اللحظة هادي في يوم 15، شحال يوم 15 مارس، باقي حتى شي واحد في العالم ما دار هادشي. ان شاء الله ان شاء الله الشباب دعيو، ان شاء الله راه باش يجي واحد upgrade هربان باذن الله. ناري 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 ناري، عرفتي ساليت الفيديو حتى ساليت وبلاد الدري صاحبي والو، ضيعتي وقت كيف الخشلين، وليتهم القشور. داكشي الصحيح اللي خص توريه لهم كاع ما وريتيه لهم. ويدو وانا نقول الدراري اجي نوريكم، اجي نوريكم. كرينا هاد ال site هذا جديد على قبل ال démo، ها هو site جديد باقي كامل ما نقيوش ياك الدراري. ها ال feature هادي bien sûr junior الدراري، مسح كذا كذا. غادي ندوزو الدراري ال expert developer، غادي نقول له please خويا عافاك هاد ال design ما عجبنيش، ممكن تشوف ليا design ديال ال site ديال Nike وتاخذ ليهم ال branding ديالهم وديروا ليا، انا كتعجبني Nike وما كرهتش دير ليا بحال ال site ديال Nike. تران ها الشباب، مبروك عليكم، just do it. ها هو ال branding ديال Nike الدراري، شفتوه شفتوه كامل ال branding ديال Nike. ها انت غادي نجي وتقول لي هاد strong هادي، غنقول ليه هاد just do it جابها ب strong ديالها. غادي نقول ليه please ممكن تبدل ليا هادي، حيد strong. تران هانتوما الدراري، شوف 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 الاخر بلا ما يقول لك شي واحد ما عمرها دارت هاد اللعبة هادي باش نسالوا النقاش. اول واحد لاول مرة. شوف انا الدراري مطلع على اخر ما كاين في السوق تاع ال AI، مطلع على اخر ما كاين، عزيز عليا انا باش كنكاش من الاولين اللي انستالاو ال models local، اللي تيستاو ال models اللي كاين في الانترنت 4.6 ال update قبل ايام ديال مليون في ال context. انا ما عندي حتى شي شغل، انا ما عندي حتى شغل، عندي هذا الشغل هذا developer. صنعنا developer بال AI، junior، expert، senior. Senior level ديال غادي تعطيه يمشي يقاد لك intégration، يقاد لك app، les thèmes. الدراري ما بقاش عندك مشكل في les thèmes، les thèmes unlimited. هذيك الهضرة ديال ال thème، شحال نشري thème، شحال خصني ال thème، بغيت بحال هذا ال thème، نسى نسى نسى. الشباب هذا تسجيل تحفيظ ديال هاد اللعيبات ديال junior، expert، senior ديال شوف الدراري، وهذا الشيء كامل tokens رخاص على حقيقة based على model local Ollama. جوز الناس اللي باغي développer جوز. شوف علاش الشباب هادشي واحد قرب Ollama الدراري مع جوز راه ضعيف، خصك. بزاف ديال ال RAM، بزاف ديال شي، و ça va تعطيك بحال هاد النتيجة هادي. راه تخيل معايا هادشي ديال junior، expert، senior، راه باقي ما خدامينش بال full AI. لان شنو كنقولوا؟ الدراري، يقدر يغلى الثمن ديال ال token من القدام، c'est mieux نخليو هادشي interne. شوف الشباب، هادشي ديال thème، app، اي حاجة بغيتي تقاد، ال future هو unlimited. وانا كنت من الاولين اللي وراو ان ال unlimited اللي، شوف دابا ال future شنو هو؟ ال future هو اللي طاحت لك في راسك ممكن تحطها، ما كاينش ال limite الدراري. ما انا راني عايش في ال AI يوميا الدراري، ما بقاش شي حاجة سميتها ال limite. هادشي مقاد بالمنطق ديال ما كاينش شي حاجة سميتها ال limite. باقي غادي نزيدو هنايا الصوت باش تريح بحال هكا. انت بغيت، انت الحلم ديالي انا تنعس بحال هكا، تقول لي خويا حيد لي هذيك اللعيبة من الفوق، خويا لا لا لا، ما عجبنيش هادشي، بغيت نايك، بغيت اديداس. اخويا انايا، خويا زيد لي الله يحفظك، شوف شوف، سير لي هذا ال produit هذا، زيدني هاد اللعيبة هادي هنايا خويا، انا بغيت هاكا، بغيت هاكا. هذا هو ال future الدراري، هذا هو ال future مع ال AI الدراري. الحياة سهات، خاص تولي جالس في mobile app، تقول بغيت شي بيتزا الله يحفظك، يطلع لك كل جيب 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 ديك الثالثه، جيب ديك الثالثه، نفس البلاصة فاش مريح. هذا هو ال future الدراري، هذا هو ال future، وان شاء الله راه.